السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب بنات؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير وان شاء الله تمام الصحة والعافية. واخيرا رجعنا للشروحات مرة ثانية. اليوم عندنا فيديونا يتكلم عن حل مشكلة. اوكي، هاي المشكلة اغلب الناس او بعض الناس ما يعرفون شلون يحلون هالمشكلة. حل مشكلة الصوت في الويندوز 10. تمام؟ فاغلب الناس مثلا من ينصب الويندوز ويسوي ابديت للنظام مالته، يروح على ويندوز ابديت ويسوي ابديت للنظام مالته. اوكي، فتنزل تعاريف من ضمنها اللي هي تعريف الصوت. فيعني تعريف الصوت من راح ينزل عنده على الحاسبه، ومثلا من يجي يسجل فيديو او لعبه او شرح اللي شاركه ويا جماعته واصدقائه او على اليوتيوب وهكذا. اوكي، فيلقى الصوت مالته يعني مو واضح ومو نقي. اوكي، يعني يصعد وينزل. اوكي، هيك الصوت مالته اذا سامعينه، يعني اغلب الناس عندهم هاي المشكله. اوكي، او اللي انت جاي يشاهد الفيديو مرة يصير عندك مثلا صوت ينزل يصعد وبعدين ينزل، يعني مو واضح مو نقي. فاليوم جيتكم بحل لهذه المشكله. طبعا هذا الحل من استخدمته فادني بهواي اشياء، فادني بالشروحات، فادني بالالعاب، هواي اشياء فادني بها. في هذا الشرح راح اعطيكم تعريف صوت يخلي الصوت جدا نقي وجدا واضح، وما بي لا يعلى ولا ينصى، يعني ثابت ابد لا يعلى ولا ينصى. اوكي، اللي يحب يحل هالمشكله خليه يشاهد الفيديو للنهايه حتى يتعلم شلون راح يحل هذه المشكله. تعالوا ننتقل للشرح ونشوف شلون راح نحل مشكله الصوت. اهلا بكم مره ثانيه حبايب قلبي بالشرح. هسه نجي الى طريقه تحميل تعريف الصوت. اوكي، نروح على جوجل كروم او اي متصفح عندك، راح تلقى رابط اسفل هذا الفيديو، راح تضغط عليه راح يطلع لك بهذا الشكل او يحولك لهذه الصفحه. اوكي، ننزل لي جوا، راح تضغط على انشاء رابط تحميل. تمام، انتظر شويه، راح يطلع لك بهذا الشكل عن طريق انترنت داونلود مانجر. حجم الملف تقريبا 240 ميجا فاصلة 95. اوكي، نعطيه بدء تحميل، راح يحمل عندك. انا محمله سابقا ماكو داعي حمله. اوكي، اعطيه اغلاق. تمام، نزغر النافذه، راح يطلع لك بهذا الشكل. نعطيه استخراج هنا. اوكي، راح يطلع على شكل هذا المجلد، نعطيه دبل كليك عليه. اوكي، راح يطلع لك بهذا الشكل، هذا شكل التعريف. بس قبل لا نثبت التعريف شو تسوي؟ اتبع الخطوات وياي اللي هي هاي مهمه جدا جدا مهمه. اوكي، نروح على هذا الكمبيوتر الشخصي او ماي كمبيوتر، نضغط كليك ايمن، نروح على اداره. اوكي، ونروح على اداره الاجهزه. تمام، راح تطلع لك بهذا الشكل ذني مثل سبيكر او السماعتين. اوكي، نفتح هذه بهذا السهم. شو نسوي؟ نضغط كليك ايمن ونعطيها الغاء تثبيت، وايضا جواها همينه كليك ايمن الغاء تثبيت، وهذه همينه هيجي الغاء تثبيت. اوكي، وهي جواها همين الغاء تثبيت. انا ما اقدر الغي تثبيتين لان اذا لغيت تثبيتين ما راح يسمعون صوتي بعد. اوكي، انا ما راح اقدر الغي تثبيتين لان صوتي راح ينمسح وما راح تقدرون تسمعون صوتي. اوكي، نغلق النافذه، هاي اول خطوه. نروح ايضا الى المايك كمبيوتر. اللي ما يعرف شلون اللي ما ظهر عند المايك كمبيوتر على سطح المكتب، نروح على كليك يمين هنا بالفراغ وعلى تخصيص. تمام، نروح على نسق اعدادات الايقونه سطح المكتب، ونعطيها لوحه تحكم ونعطيها موافق. اوكي، راح يطلع لك بهذا الشكل لوحه تحكم، دبل كليك عليها. تمام، اكو بعض الناس يطلع لهم هيك ايقونات كبيره، شو نسوي؟ نضغط هنا ونرجعها على الفئه. اوكي، نروح على البرامج، نضغط هنا على ازاله تثبيت البرامج. اوكي، ننزل لي جوا، راح يطلع لك على هذا الشكل ريل تك اوديو درايفر. اوكي، هذا شنو نعطيه هنا؟ ازاله تثبيت. انا ما راح نعطي ازاله تثبيت لان اذا اعطيت ازاله تثبيت ما راح تسمعون صوتي بعد. اوكي، هذين خطوتين جدا مهمات، من راح تمسحهن ما راح يبقى عندك اي تعريف صوت بالحاسب مالتك. وايضا هنا على السبيكر هذا راح يطلع لك علامه الاكس. اوكي، هسه وين نرجع الى هذا المجلد اللي حملناه، نضغط دبل كليك عليه، وايضا على هذا المجلد همين دبل كليك، نروح على سيت اب. تمام، ونعطيها نعم. اوكي، راح يطلع لك بهذا الشكل. طبعا خطوات جدا سهله وجدا بسيطه واي واحد يقدر يسويها. اوكي، نعطيها نكست. تمام، ونعطيها نكست همين، راح يثبت عندك البرنامج. اهلا بكم مره ثانيه حبايب قلبي. هسه من بعد ما اعيد تشغيل الكمبيوتر مالتي مره ثانيه، راح تطلع لك هنا بهذا السهم الاسفل الجوا، راح تطلع لك على شكل سماعه سبيكر حمراء. اوكي، اللي هي اداره الصوت، يعني معناها انه تعريف يثبت. اوكي، وايضا تروح على لوحه تحكم، راح تلقي هذا التعريف الصوت هنا ثبتناه. اوكي، وايضا عندي حل للشخص اللي يعاني من ضعف الصوت اثناء التسجيل. اوكي، نروح على هذه السبيكر، نضغط عليها كليك ايمن. اوكي، على الاصوات، ونروح على تسجيل، ونروح على الميكروفون وخصائص والمستويات. راح تلقي هنا اثنين ذن عندنا خانتين. اوكي، الميكروفون والميكروفون بوست. هنا هذه يعني شنو؟
مستوى الصوت اللي يسجل به انت، وهنا طبقة براحتك، هاي يعني اللي هو صفاء الصوت او نقاوة الصوت يعني. اوكي، يعني تتلاعب به الى ان توصل للصوت اللي انت تريده. تمام، اتمنى استفادتوا من هذا الشرح. مثل ما لاحظنا قبل شوي حبايب قلبي، تعلمنا شلون نحل مشكله الصوت في الويندوز 10. وفي نهايه هذا الفيديو احب اشكركم على الدعم اللي جاي يجينا على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. طبعا شكرا لكم للقلب الصراحه، يعني الدعم فرحني بهذا الشيء، واريدكم بعد اكثر تدعموني حتى ان شاء الله اقدم لكم العاب وفيديوهات وشروحات جديده ان شاء الله. تحياتي لكم اركم الناس، باي باي.